غنكملو parmi les techniques de vérification. بعدا شنو هما les questions؟ واش كاينين des questions؟ La question في la première partie اللي entamina دابا. أنا كنتسنى la question. Pour le moment, non. Alors, parmi les techniques de vérification maintenant, il y a diverses techniques pour séparer les polypeptides en se basant sur la taille des polypeptides ou la solubilité des polypeptides dans un solvant ou la charge. La charge est par chromatographie échangeuse d'ions ou sont appliqués associés à un support. Alors, le paramètre par la densité, اللي كنشوف غادي شوف تما شوف تبيو ديالنا كنسميو densité نسميو ultracentrifugation اللي كيتباز على البرينسيپ ديال centrifugation. شنو centrifugation؟ c'est-à-dire كتبقى كدير داك ليشونتيون ديالك فواحد لا ماشين دو سونتريفيكاسيون تبقى تدور فيه باش يبقى عندك وكيكون عندك 1 كيلو واحد في لو كيلو صديق كيبقى في التحت واحد ان سورناجون تيبقى الفوق ان سورناجون. انت شوف انت واش باغي تاخذ لو سورناجون ولا باغي تاخذ هذاك الشيء اللي غيبقى لك لتحت اللي غيتبريسيبيتا لتحت. ولا كنستعملو لا بريسيبيتاسيونابيليتي باش نديرو بريسيبيتاسيون كنديرو لو سيلفات طامونيوم تنزيدوه في ليشونتيون ديالنا ولا سولون لا طاي واحد فيلتراسيون سور جيل. معرفتش غادي مغاديروهاش بيان سور مغاديروهاش مكاينش الماتيريال نيسير باش ديرها. كاين ماتيريال صراحه في اللابو ديال الميكروبيولوجي داك اللابوراتوار تماك ولكن كيستعملوش الدراري ديال ليسون ديال الباركور كيستعملو غير ليسونس باش دير لا شارج. عندنا كروماتوغرافي ديشونج ديون غادي نشوفوها من بعد الكتروفوريز ايزوفوكاليزاسيون هادي ما غاديش نشوفوها ولكن parmi les techniques افينيتي نشوف كروماتوغرافي افينيتي. دابا هنا نمشيو للبون دو سولفور اللي كنسولنا عليها شي واحد قبل. هاديك البون دو سولفور قلنا انه ما بين سيستين هي هادي هذا سي ان سيستين. قلنا سيستين بروميير سيونس قلنا سيستين عندها واحد الفونكسيون تيور اللي هي اس اش. سيستين مع سيستين كيعطينا لا سيستين اللي مجموعه وهذه هي البون دو سولفور. راه خاصنا حنا نديرو هاد الغيبتيور ديال البون دو سولفور باش نعرفو انه راه سيستين ماشي كيقول لنا راه دخلت لينا لو 2 ميركابتو ايتانول. هاد لو 2 ميركابتو ايتانول شنو تيدير لينا؟ الوغ هاد لو 2 ميركابتو ايتانول تيدير لينا تيكاسي لنا هذيك لا ليزون هذيك البون دو سولفور ما بين لا سيستين و لا سيستين الاخرى. هاد لو 2 ميركابتو ايتانول permet la séparation des chaînes polypeptidiques. Ces sont liés par des ponts de sulfure, empêchent la conformation native qui pourrait résister à l'action des agents protolytiques. Alors, أول حاجة اللي خصنا نعرفو هو أنه بالنسبة واش كاين شي كيسيون؟ Bon, ok, merci. Le 2 ميركابتو ايتانول قلنا راه مهم باش نعرفو تنقولو انه راه كاين عندنا سيستين كنسميو لو 2 ميركابتو ايتانول ou bien le بيتا ميركابتو ايتانول تا هما بحال ولكن ملي كنستعملو هاد البيتا ميركابتو ايتانول اللي خصنا نعقلو عليها
لو رول ديالو قلنا انه تيدير لنا ريدكسيون ديال هاد البونت سلفور، كيكون هو صورة فورم سيستين، تيرجعو لنا صورة فورم سيستين، عندها سيستين بوحدو سيستين بوحدو، ولكن كاين إلي ان ريسك دو ريفورماسيون ديال انوفو ديال هاد البونت سلفور. دونك ملي تنستعملو هاد لو دو ميركابتو ايتانول بيان لو بيتا ميركابتو ايتانول، عافاكم عقلوا عليه بلو بيتا ميركابتو ايتانول ماشي بلو دو ميركابتو ايتانول، عقلوا عليه باغ لو بيتا ميركابتو ايتانول، حيت الا غتبقى تواصلوا مع هذاك البروف غتبقى يقول لكم لو بيتا ميركابتو ايتانول. كنيتيليزيو هاد البيتا ميركابتو ايتانول تيدير لينا هذيك الريدكسيون ديال البونت سلفور، ولكن il y a un risque très élevé انه تعاود تفورما لينا هذيك البونت سلفور. دونك اشنو تنستعملو اون اوكسيداسيون باغ لاسيد ايودو اسيتيك، تنديرو واحد الاوكسيداسيون باغ لاسيد ايودو اسيتيك باش ما تبقاش تفورما لينا من جديد واحد البونت ديال الديسلفور. صافي مفهوم. Alors, pour détermination de l'interminal par méthode chimique, l'interminal de la protéine, interminal اللي هي هذه، interminal اللي هي هذه interminal ديال لا بروتين ككل، باش نعرفوا شكون هو هذا اللي كاين هنا في هذا البلاصه، حيت حنا كنحاولوا نديروا ايدونتيفيكاسيون ديال لا بوزيسيون ديال لي زاسيد اميني اللي كيكونوا لنا ديك لا بروتين ديالنا. وملي غادي نجمعوا دوك لي زاسيد اميني كنعرفوا البلاصمون ديالهم صحيح وكنجمعوهم، مرة غيعطينا هذاك البروتين ديالنا ولا البيبتيد ديالنا. دونك الديترميناسيون ديال الانترمينال selon la méthode de Sanger ou bien de Sanger par le FTNB، غنشرح لكم هذا شنو هو، ou bien ولا تنستعملوا méthode de tensillation ولا méthode d'Edouin اللي هي une méthode récurrente، وغنشرح لكم علاش méthode récurrente. هادو كلاش نقدروا كلاش يدخلوا لنا في ميم اكزرسيس كمان، تحطوا لنا في ميم اكزرسيس. الوغ هو غيعطيكم هاد الورقه بحال هادي اللي في الظهر الاخر ديالها فيه لي ستركتور ديال البروتين اللي حنا شفناهم قبل. دونك هذه هي اللي فيه هنا مثلا ميثود دو سونجير، هنا ميثود دو سونجير تونسيلاسيون ديغراداسيون دي دوان. حنا ما كيهمناش نعقلوا على هاد لا رياكسيون كيفاش نكتبوها، ما كيهمناش هادي، اللي كيهمنا هو هادشي اللي غنقول لكم نوطيو معايا. فبالنسبه إلا بدينا بسونجير هي اكسيون ديالها كنستعملو لو 1 في اليورو 2 4 دي نيترو بنزين، عقلوا عليها مزيان. ولا هو تيعمل ليه تيقول لي لو دي نيترو فلورو بنزين اللي تيسميه البروف تيسميه لو دي نيترو فلورو بنزين. عرفوا لا ماشي الميكانيزم رياكسيونير، ماشي لا رياكسيون كيفاش كيكون لاطاك ديال البروتون مع هذا مع هذا ولا شارج. خصكم تعرفوا شنو لو رول ديالو، شنو البرينسيپ، شنو باش غيفيدنا. ما تفهموا ما تحطوش لا رياكسيون حيت ما نفعكمش. راه قلنا البروف تيسميه لو دينيترو فلورو بنزين. هذا شنو تيدير لنا هذا لو دينيترو فلورو بنزين؟ il réagit avec l'extrémité ديال الانترمينال. ركزوا معايا مزيان داكشي كنقولوا، عاودوا نتوما كتبوها بلا فورم ديالكم بلا فورمول ديالكم. هاد لو دينيترو فلورو بنزين réagit avec l'extrémité كتكون هنا ديال الانترمينال ديال البيبتيد ديالي ولا البروتين، et on obtient un dénitrophénylamidine. هو هذا اللي سميناه دينيتروفلوروبنزين. تيرياجي ليا اسيد اميني ديالي في الكوتي انترمينال، هذا هو في الكوتي انترمينال. وشنو تيعطيني لو دينيتروفينيل اسيد اميني باش نقدروا نعرفوا وعلاش يعطينا شنو المصدر ديال الكولور جون. هي l'hydrolyse. Ce composé jaune est facile à identifier par chromatographie et dosé par spectrophotométrie. Alors, حنا ملي تنطبقوا هاد الديسونجير تنطبقوا فواحد الميليو، تنطبقوا من بعد ما نكونوا درنا ان هيدروليز اسيد.
هادشي اللي كيعطينا الكولور جون ديال هاد الدينيتروفلورو اسيد امين. مثلا هنا كان عندنا باغ اكزومبل عندنا الانين، هاد الاسيد اميني اللي هو الالانين، دونك يتسمى لنا هذا دينيتروفينيل الانين. غيكتب لك هو مثلا غيقول في ليكزارسيس باغ اكسيون ولا باغ رياكسيون ديال سونجير، باغ رياكسيون ديال لو دينيتروفلوروبنزين قدرنا نحصلوا على ان دينيتروفلورو ان دينيتروفينيل الانين. هادشي انت في الانترمينال، في لومبلاسمون ديال الانترمينال غتبوزيسيوني الالانين. الانين فهمنا. نمشيو لا رياكسيون الثانيه ديال التونسيلاسيون. لا رياكسيون دو تونسيلاسيون utilise le chlorure de tonsile. هذا هو النوع اللي تعقلوا عليه. لو كلورير دو تونسيل متعقلوش على هذا، متعقلوش عليه، على الاسم اللي تيتستعمل بزاف اللي هو هذا. لاكسيون ديال الكلورير دو تونسيل في التونسيلاسيون دون ان دي ان اس اسيد امينو اسيد ستابل. هادو كاملين تيعطيونا ولا تيديروا لنا ليدونتيفيكاسيون ديال لاسيد اميني في الانترمينال، حيت حنا خدامين دابا في الكوتي انترمينال. هذا غادي نمشيو للكوتي الاخر اللي هي السي تيرمينال. Alors, tonsillation. Le chlorure de tonsille réagit avec l'extrémité interminale libre des peptides, puis par un hydrolyse acide. Soit total, soit un hydrolyse partiel. Le chlorure de tonsille réagit avec l'extrémité interminale libre des peptides et il va donner un acide aminé de le côté interminal sous la forme DNS acide aminé. DNS amino acide. DNS acide aminé. Par exemple, هنا réagit لنا مع نقولوا l'acide glycamique. Alors غيعطينا DNS acide glycamique. وغادي نعرفوا أن l'acide glycamique هو اللي كاين في هذيك لا بوزيسيون انترمينال الأولى. Alors la méthode d'Edman هي la méthode اللي قلنا إنها récurrente وقلنا غنشرحوا علاش إنها récurrente. La dégradation كاين كنسموها la dégradation d'Edman هي c'est une analyse séquentielle هي méthode récurrente. علاش؟ أول حاجة أنك كتيتيليزي لنا le phényl isothiocyanate le PITC وتعطينا un PTH نقول لكم. Donc il utilise le phényl isothiocyanate qui réagit avec le N-terminal de l'acide aminé et provoque la cyclisation كيرجعوا لنا sous forme عنده واحد ان سيكل. هذاك لاسيد اميني كنرجعو لنا سو فورم ان سيكل كي اغاشي من البيبتيد. وعلاش قلنا انها ريكيرونت؟ حيت كيقدر يدير يقدر يدير هاد لا رياكسيون بليزيور فوا، يقدر اغاشي الاول الثاني الثالث. دونك مثلا من غنكمل هذا نجي نشرح لكم. دونك سي اون رياكسيون ريكيرونت كي بو سو فير بليزيور فوا، وكيعطينا واحد لو برودوي اللي كنسميوه لو فينيل تيو ايدونتوين. هادشي علاش ترمزو ليه بي تي اش. انا نكتب نخليها لكم مكتوبه. دونك سي بي تي اش اسيد امين. علاش والكاركتيرستيك ديال ريكوموند حيت يقدر في ليكزارسيس يقول لك وقعت لينا لا ديكاداسيون دو دمان عطانا ان بي تي اش الانين، كتب لك عندك بي تي اش الانين تيغي فالين. دونك انت فين شنو اللي غادي تحط الاول؟ هو اول واحد تاغاشا حيت هي راه ريكيرونت. دونك اللي تحطو في بوزيسيون انترمينال ماشي الفالين وانما الالانين حيت هو اللي قريب للبي تي اش، حيت هو اللي تاغاشا الاول ولا تحطو في بوزيسيون الاول. الهدف الثاني تحط الفالين. مثلا هاديك لا سيكونس انترمينال هي هادي هي البوزيسيون تاع انترمينال، وهو قال لك ان بي تي اش
PTH alanine رمز لي A تيغي valine V. Donc position interminale هنا alanine. هذا البوزيسيون الثانية غتحط الفالين، ماشي تمشي تحط هاد الفالين اللي الاخر تحطو الاول، لا خطر. الوغ شوفو دابا لي رياكسيون انزيماتيك عندنا ديال الكوتي انترمينال. هادو لي رياكسيون اللي شفنا دابا شيميك كيدخلو لنا دي كومبوزي شيميك. دابا نشوفو لي رياكسيون انزيماتيك. عندنا واحد الانزيم اللي تسميوه الامينو بيبتيداز. الامينو بيبتيداز هو هذا هو الامينو بيبتيداز. اش يدير لنا الامينو بيبتيداز؟ كيأغاشي لينا لو اسيد اميني ديال الكوتي انترمينال. حنا توجور حنا دابا باقي في الكوتي انترمينال ديال تو لي زاسيد اميني. كيأغاشي تو لي زاسيد اميني، حيت كاينين شي وحدين اخرين ما يأغاشيوش جميع لي زاسيد اميني. راه هذا كيأغاشي لنا تو لي زاسيد اميني. دونك الا قال لك امينو لاكسيون ديال الامينو بيبتيداز عطاتك لا سيرين في البوزيسيون ديال الانترمينال الاولى تحط لا سيرين. دابا نمشيو لا ديتيرميناسيون ديال سي تيرمينال. لا ديتيرميناسيون ديال سي تيرمينال كتكون باغ ريديكسيون اللي تيدخل لينا واحد ال اي بي اش 4. معرفتش كنشوفو هنا ولا لا. نشوف باش دونك بديت تكتبوا هاد النوطيو عندكم. كتكون لنا في الكوتي ديال سي تيرمينال، الكوتي الاخرانيه هادي سي تيرمينال، واحد لا رياكسيون ديال ال اي بي اش 4. ال اي بي اش 4 اللي هو بوريدغور دو ليثيوم ولا ان ا بي اش 4 سوا ال اي بي اش ولا ان ا بي اش 4. هاد الاولاني البوريدغور دو ليثيوم، هذا الثاني البوريدغور دو صوديوم ان ا. دونك اش يدير لينا هاد le LiPH4 permet de réduire la fonction carboxylique en fonction alcool. Après hydrolyse, on obtient alcool alpha aminé. هذا تيدير لينا la réduction de la fonction carboxylique COH تيرجع لينا sous la forme en fonction alcool. La fonction alcool هي OH. نشوف التمارين. هذا كيدير لينا على واحد لاسيد امينو غادي نشوفوه في التمارين. ما نقولوش دابا تنشوفوه في التمارين. ملي بالك الاي بي اش 4 في هذيك البلاصه تحطوا واحد لاسيد اميني اللي معروف غادي نجيو ليه. ولا لا رياكسيون ديال هيدرازينوليز. هاد ليدرازينوليز ترانسفورم اشنو تيدير لنا؟ ترانسفورم لي زاسيد اميني en sous forme hydrazide. attaque tous les liaisons peptidiques. NaPH4 هو البوريدغور دو صوديوم. بوريدغور دو صوديوم هو LiPH4 اللي كيدير لا رياكسيون ولا LiPH4 بجوج. الا ما كانش هذا عندهم نفس لو رول، بجوجهم عندهم نفس لو رول. قلنا l'hydrazine à 100 degrés attaque tous les liaisons. Je vois la question. Les fonctions sur H en OH, oui. Qui est la réduction des fonctions sur H en OH. NaPH4 ou là LiPH4. L'hydrazine à 100 degrés attaque tous les liaisons peptidiques et donc les dérivés hydrazides d'acide, sauf pour les acides aminés C-terminal qui restent normaux. Donc il transforme les acides aminés. Donc il transforme les acides aminés en hydrazides de la chaîne polypeptidique et sauf les acides aminés du côté C-terminal qui restent intacts, car ils se présentent comme un acide aminé libre normal. Donc il transforme tous les acides aminés
إدغازي تاع لاشين بوليبيبتيديك كيحولهم كاملين ديال لاشين بوليبيبتيديك يصوف لي زاسيد، يصوف هداك لاسيد أميني اللي كيكون سي تيرمينال الأخر لي دو كوتي، كوتي ان تيرمينال كوتي ان تي و سي تي. دونك هو تيحول لنا هاد لي زاسيد أميني اللي كاين هنا واللي كاين هنا واللي كاين جوست هاد الأخراني ديال سي تيرمينال كيغيست انطاكت باش نقدرو نبوزيسيونيو لينا هداك لاسيد أميني. ماشي كيقولك راه لاكسيون ديال الإدغازين خلات لينا مثلا الجليسين انطاكت، دونك هادشي في هاد البوزيسيون هادي وتحط الجليسين اللي هو جي ال إكغيك. الوغ في الرياكسيون انزيماتيك في سي تيرمينال، في كوتي سي تيرمينال عندنا الكاربوكسي بيبتيداز اللي كاينين لي كاربوكسي بيبتيداز عندنا ا بلس سو إكغيك. صمادي مكيقولش لك كاربوكسي بيبتيداز ا بلس سو إكغيك، يقول لك كاربوكسي بيبتيداز. دونك الكاربوكسي بيبتيداز هي الاتاك كوتي سي تيرمينال مي كتاراشيك جميع لي زاسيد اميني باش انك تخليك تحددهم تعرف تماك، ولكن مكديرش لنا رياكسيون افيك جليسين. الا قال لك كاربوكسي بيبتيداز الاتاك ان نو دون ريان، عرف في هذيك البلاصه راه عندك الجليسين. الوغ جيسبر يكون دابا مفهوم حتى لهنا. دابا نمشيو لي كوبير انتراشين. في لي كوبير انتراشين اول واحد اللي معروف هو البروميير دو سيانوجين. لو بروميير دو سيانوجين كنسميوه لو بي ار سي ان. كيكوبي لينا في سي تيرمينال. ملي كنقول سي تيرمينال دونك راه كوبي لنا ابخي. ديما نقول سي تيرمينال ابخي، ملي نقول ان تيرمينال افون. دونك هو غيكوبي لنا ابخي الميثيونين. دونك عندنا هنا واحد ليكزامبل. دونك ها هو الميثيونين، دونك هو كوبي لنا من بعدو ليزون اللي من بعدو. دونك مثلا نقول لك عندي مثلا هذا ماشي نقول لك عندي واحد البوليبيبتيد فيه 10 اسيد امين، وهي لا كوبيور ديال البروميير دو سيانوجين بي ار سي ان قسماتو ليا فيه 10، وهذيك لا كوبيور ديال البروميير سيانوجين قسماتو لواحد فيه 4 وواحد فيه 6. هذا 10، هذاك اللي فيه 10 يقول لك قسماتو واحد فيه 4 ان تيترا ان هيكسا. الوغ في هاد البوزيسيون هنا غادي تجي تحط ميثيونين. ومن بعدو البروميير دو سيانوجين، دونك هنا غادي تحط الميثيونين في هاد البلاصة. وراه كاينة بروبوزيسيون أخرى يقدر يتقسم ماشي 4 6، وإنما يتقسم 6 عاد 4، 6 عاد 4. هاد البلاصمون هذا نجي تحط هنا الميثيونين. نشوفو من بعد التمرين ديال لي بروبوزيسيون. الوغ الثاني عندنا هو لو 2 نيترو 5 تيوسياناتو بنزوات. باش تيكوبي لنا هذا تيكوبي لنا في سي تيرمينال دونك تيكوبي لنا ابخي لا سيستين. دونك نمشيو هنا ما عندناش باردون ما عندناش اكزومبل ديالو. هذا تريبسين غنشوفو من بعد. هذا لو 2 نيترو 5 تيوسياناتو بنزوات كيكوبي لنا ابخي لا سيستين بحال هاد البلان ديال الميثيونين. دونك الا قال كوب هنا غادي لك السيستين بالنسبه لهذا. واحد الثالث اللي هو هيدروكسيلامين اللي هي لا فورمول ديالو NH2OH كيكوبي لنا لا ليزون اللي ما بين اسباراجين والجليسين. كتكون واحد ليزون ما بين اسباراجين والجليسين تيكوبيها. دابا مثلا عندنا سي ا قال لك واحد البوليبيبتيد فيه 10 ديال لي زاسيد امين، وغيقول لك دخل لنا الهيدروكسيلامين وكوبي لينا عطانا 7 3 واحد البوليبيبتيد فيه 3 ان تريبيبتيد et un pentapeptide avec on cherche de quoi avec les coupures. وكتشرشي لي زاسيد اميني. راه هو هذا البرانسيپ اللي هضرنا عليه من الاول. كنشرشيو البلاصه لومبلاسمون، كنشرشيو لومبلاسمون ديال لاسيد امين. ورا لاسيد امين كيكون معطيك انت كتشرشي لومبلاسمون ديالو.
باش تحدد لا سيكونس كامله. دابا في ليكزومبل عندنا واحد 10 ديال ان بوليبيبتيد في 10 ديال لي زاسيد امين، جات لينا الايثوكسيرامين قال لك دارت لنا واحد الكوبير عطاتنا واحد 7، واحد في 3 وواحد في 7 واحد في 7. دونك انا اوتوماتيكمون غادي تجي غتحط تابعين اسباراجين عاد جليسين، غتحط ا اس بي بلا ما نكتبها كامله ا اس بي، ولا جليسين بلا ما نكتبها كامله جي ال ايكغيك pour identifier pour identifier la protéine ديالك. كوبير انزيماتيك عندنا دابا ملي شفنا هاد لي كوبير انتراشين اللي وسط لاشين، دابا نشوفو لي كوبير انزيماتيك انتراشين اندوبيبتيداز. هادو هما مهمين هاد لي اندوبيبتيداز كيكونوا في الفورم كيدخلوا لنا لي بروتياز و بيان لي اندوبيبتيداز ديال لو كور دي في لا بروتين اللي في ديك المهم. تقريبا 12 دقيقة. المهم لا بيبسين، عندنا لا بيبسين تتكوبي لو ليو ou bien le lieu de coupure كتكوبي لنا avant le N des acides aminés aromatiques. avant le N des acides aminés aromatiques اللي هما الفينيلاlanine, tryptophane و tyrosine. avant le N donc avant هذاك l'acide aromatique عندنا هو لي زاسيد aromatique اللي كنعرفو عندنا 3 فينيلاlanine, tryptophane, tyrosine. ويقول لك حد ستافيلوكوك الا كنتو درتو التبي ديال الميكروبيولوجيا راه هادي واحد لا فورم بكتيري ستافيلوكوك الكوك باسي لو كوك وهادشي معرفتش واش وصلتو ليه ولا لا عند الميكروبيولوجيا. المهم ستافيلوكوك يكوب ابخي لي زاسيد اميني اسيد من بعد لي زاسيد اميني اسيد اللي هما اسيد عندنا جوج اسيد اسبارتيك واسيد غليطاميك هما لي جوج. ولا تريبسين كوب après les acides aminés basiques عندنا حنا جينيرالمون عندنا 3 ديال لي زاسيد اميني بازيك اللي هما الليزين والارجين والإيسيد، ولكن لا تريبسين كتكون من بعد لي زاسيد اميني بازيك جوست الليزين والارجينين. بالنسبه للكيموتريبسين الكوب après les acides aminés aromatiques اللي هما الفينيلاlanine, tyrosine والتريبتوفان. ولكن جينيرالمون غيقول لكم قلنا لا كيموتريبسين كوب ابخي لي زاسيد اميني اروماتيك اللي هما الفينيلاlanine, tyrosine والتريبتوفان. جينيرالمون الصماد غيقول لكم على البيبسين انها سي اون بروتياز كي نا با دو سبيسيفيسيتي، ولكن في الكتوبه الا قلبتو الكتوبه غتلقاو انها افون لي زاسيد اميني اروماتيك كتكوبي لنا افون لي زاسيد اميني اروماتيك فينيلاlanine, تريبتوفان, تيروزين. بهذا كنكونو دابا كملنا هاد لي كوبيور. تبغيو نخدمو هاد ليكزارسيس ولا لا؟ دابا تبغيو نخدمو هاد ليكزارسيس ولا لا؟ كتبوا لي دابا في الشات. مبقاش عندنا 7 بقات 7 دقائق اللي عندنا. كتبوا لي واش بغينا نخدمو هاد ليكزارسيس. ناخدو ايدي هذا تري سامبل، هذا ليكزارسيس تري سامبل باش ناخدو ايدي على هاد لي كوبيور هذا. وي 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 نخدمو. وي صافي مزيان. عندنا ان هيدروليز بارسيل d'un peptide fournit un nanopeptide, un monopeptide, donc في 9. Plusieurs expériences ont été effectuées sur ce peptide. Après hydrolyse acide, ضروري غنلقاو هذا الهيدروليز acide ديما. CCM, c'est-à-dire chromatographie sur couche mince, révèle عطاتنا phénylalanine, arginine, valine, glycine, proline, acide glycémique, alanine. Alors, le monopeptide est soumis au LIPH4.
شنو قلنا على LiPH4 qui après hydrolyse met en évidence un alcool aminé à 2 atomes de carbone. عنده جوج ديال لي atomes de carbone. شنو هو اللي عنده جوج ديال لي atomes de carbone؟ باش نعرف عنده deux atomes de carbone, c'est-à-dire عنده واحد الكربون qui est non asymétrique. الكربون non asymétrique شنو هو الكربون اللي non asymétrique؟ وكاين واحد اللي هو لا غليسين. دونك سي تيرمينال. دونك سي تيرمينال عندنا لا غليسين في الاخر، عندنا لا غليسين. هاد لا غليسين شنو عندنا في الاخر؟ شو دابا ثلاثة. قالك لو تريتمون دي فراغمون باغ لو DNFP ne donne rien. كيقول لك لو DNFP ديالاش شنو فين شفنا DNFP شفنا هنا في لا رياكسيون دو سونجير ديال الكوتي انترمينال. دون غيان ملي كيقول لك نو دون غيان غادي تمشي للانترمينال ديال هذاك البوليبيبتيد ديالك وغادي تبوزيسيوني سونجير وغادي تبوزيسيوني البرولين. ملي كيقول لك نو دون غيان هذا الوحيد ملي يقول لك نو دون غيان غادي تبوزيسيوني في الاول برولين. دونك حنا عرفنا ان في الاول برولين من بعد كاين عندنا الجليسين. 4 l'hydrolyse triptyque. l'hydrolyse par triptyque. دونك triptyque دونك شو اللي دخلت لينا لا تريبسين. شنو قلنا كوب ابري زازيد اميني بازيك ليزين ارجينين. قال لك دون جوج ان تريبيبتيد ان هيكسابيبتيد عطاتنا واحد في 3 وواحد في 6. دونك لا بروبوزيسيون ديالنا غتعطينا واحد في 3 واحد في 6. 3 6 ولا تعطينا 6 وواحد في 3. وديما قلنا ان في الاخر شنو غادي نلقاو في الاخر ديما عندنا نخليو الجليسين اللي ايدونتيفيناها قبل. الجليسين نخليوه بالنسبه لهذا وبالنسبه لهذا. عندي لا كوريكسيون حيت كنمرض ملي كنكتب بلاصتي. الوغ هاد قلنا انه بلا تريبسين تقسمنا لثلاثة و6. عندنا البروبوزيسيون الأولى يكون عندنا 3 هنا عاد 6، ولا البروبوزيسيون الثانية يكون عندنا 6 عاد 3. غادي نشوفو فين هي اللي صحيحة. هنا الجليسين ايدونتيفي انه في الاخر الجليسين هذا الجليسين هذا الجليسين وفي الاول انه برولين. دونك الا تقسمنا هاد الثلاثة قلنا 3 6 ولا تريبسين قلنا الكوب ابخي l'arginine ارجينين ولا ليزين. دونك يا اما يكون هنا ارجينين ولا ليزين. وحنا في لي زاسيد امينين اللي ما عطيناش الليزين عطينا الارجينين. دونك هنا نحطو الارجينين ولا نمشيو هنا نحطو الارجينين. بالنسبه للبي فين هو لا كيسيون بي قالك ان هيكسابيبتيد كي فورم لي بي تي اش فالين بوي فينيل الانين. هاد الهيكسابيبتيد غيفورمي لنا بي تي اش فالين بوي فينيل الانين. كنعرفو ان البي تي اش اللي شفناه هنا كيكوبي لنا الانترمينال. الانترمينال ديال هاديك هيكسابيبتيد هادي هي لا رياكسيون ديدمان ولا لا ديغراداسيون ديدمان اللي عطينا في الاول فالين بوي فيني انانين. مشينا لهاد الهيكسابيبتيد غنلقاو انه خاوي لومبلاسمون ديالو. الا مشينا لهاد الهيكسابيبتيد اللي كاين في البروبوزيسيون الثانيه نلقاو ان الانترمينال عامره. دونك هذاك ما يكوبيش نهائي. دونك هذه لا بروبوزيسيون خاطئه. دونك حنا هاد الهيكسابيبتيد اللي عنده الانترمينال ديالو خاوي غادي نبوزيسيون كنديرو لنا فالين بوي الفينيل الانين.
بالنسبة قال لك l'hydrolyse dans deux peptides qui se mettent à l'action réactive de son germe ne donne rien. Là, في هاد الكيموتريبسيك عافاكم بقات une seule minute وما غاديش نكملو فيها. قول لي دابا إلا بغيتو نزيدو واحد 5 مينيت 3 مينيت نعاودو نكملو فيها الشرح ديال التمرين ولا نخليوه من بعد. قد نقل من عافاكم كتبوا لي دابا دغيا راه سالي. شوفوا لي دغيا عافاكم واش بغيتو ولا وي tu peux continuer. صافي انا غادي نعاود نصيفط لكم ان نوتخ اي دي باش نعاودو نكملو. صافي عافاكم انا نعاود نصيفط لكم ان نوتخ اي دي في الجروب ونعاودو نكملو. دابا 27 مع 35 ندخلو ان شاء الله. الاكزارسيس نعاودو من الاول ولا نوقفو نكملو من هنا وقفنا؟ سي بريفيرابل تعاودوها سفيان إلا كان ممكن. واخا alors demain غادي الباجيس. Alors في الأول كان عندنا أن hydrolyse partielle d'un peptide fournit un monopeptide, c'est-à-dire fait سعود. قلنا فات سعود عطانا après hydrolyse la CCM révèle la chromatographie cette couche mince révèle phénylalanine, l'arginine, valine, glycine. نعم نعم أنا ديزاكتيفيت لك المايك ملي جابش هضرك ولا ليا اكتيفيت المايك السي 10. Monopeptide est soumis au LiPH4 qui est après hydrolyse met en évidence d'un alcool aminé à 2 atomes de carbone. قلنا أن LiPH4 الكوب فين هنا في سي تيرمينال ايوا هضرنا عليه هنا في سي تيرمينال وقلنا تيعطينا لاسيد اللي عنده 2 اتوم د كربون صافي عنده واحد الاتوم د كربون اللي اسيمتريك اللي هي لا غليسين حيت في الراديكال ديالو اش. دونك في سي تيرمينال غيكون عندنا اش. داكشي علاش هنا في سي تيرمينال حطينا هاد الغليسين et PH4 permet de réduire la fonction carboxylique en fonction alcool. Après hydrolyse, on obtient alcool alpha-aminé et où le glycine se forme dans OH. ما بقاتش الفونكسيون كاربوكسيليك عند ال OH حيت الكربون نون اسيمتريك. علاش؟ حيت عنده جوج ديال لي اش، عنده جوج ديال لي غاديكو بحال بحال. دونك سي با ان كربون اسيمتريك. دونك سي لا غليسين اللي غنحطوه في الاخر. من بعد لو تريتمون دي فراغمون باغ لو DNFP ne donne rien. هاد الفراغمون هذا باغ DNFP ما كيعطينا والو. دونك بوزيسيون انترمين DNFP كيخدم في انترمينال. دونك في الانترمينال بوزيسيونيو لا بروغرين. غنجيو هنا كيما بوزيسيون هنا حطينا البروغرين في الانترمينال. ملي يقول لك الدي ان اف بي نو دون ريان سيرني نحط البروغرين الأسيد الأميني الوحيد اللي غتحطو في ديك البلاك. دونك ليدروليز تريبسيك كنا أن لا تريبسين هادي كوب أبخي لي زاسيد أميني بازيك اللي هما الليزين و الأرجينين. دونك اشنو قلنا؟ دون عطاتنا ان تريبيبتيد هي ان اكسابيبتيد. عطاتنا تريبيبتيد 3 و 6. هادي بروبوزيسيون نيميرو 1. بروبوزيسيون نيميرو 2 هي 6 3 6 عدد 3 وغيبقى لنا الجليسين في الاخر والبرولين هنا في الاول.
هادو هنا في الاول وهادو هنا في الاخر. كنجيو نكملو وغادي يكون كان هنا كوب 3 عدسه، هنا غيكون لاغجين حيت قلنا لا تريبسين كوب ابخي لاغجين وهي الليزين. الليزين ما عطيناش لينا فهاد لي زاسيد اميني اللي عطاونا هنا الفوق، ما عطيناش مبيناشهم الليزين، دونك عطينا لاغجين، دونك غنستعملو لاغجين اللي من هنا ونروح نحطو هنا ولا. دونك دابا قالك le très petit qui est traité par le chlorure de Doncil ne donne rien. Le très petit traité par le chlorure de Doncil ne donne rien. Le chlorure de Doncil فين شفناه في الانترمينال. chlorure de Doncil هو هذا التونسيلاز. ne donne rien. Ou ce très petit contient un acide aminé dont le radical est un méthyle. شنو هو الاسيد اميني اللي في الراديكال ديالو الميثيل اللي قلنا في لا بروميير سيونس اللي هو الالانين. هذا في الراديكال ديالو الميثيل. هنا هذا كان عطينا نيشان وهذه طونسيلاسيون دون غيان. دونك راه في هذيك لا بوزيسيون عامره ني با ليبر. لا بوزيسيون ديجا كان واخد لنا برولين عامره اللي مشينا لهنا خاويه. دونك هاد لا بوزيسيون خاويه، دونك هنا يقدر يدير خدمته هذاك التونسيلاز، ولكن هو قالوا لنا نو دون غيان. دونك هاد لا بوزيسيون 2 غنحيدوها. الوغ حنا تري بيبتيت حنا عرفناه في البرولين لاغجينين ابخي لا كوبور، وفي الالانين. الالانين قالوا لنا هنا هاد لو تري بيبتيت كونتي ان اسيد اميني دون الراديكال ان ميثيل. Le très petit, le cadre de la position de l'échelle, donc on va mettre à l'année. Le X à petit qui forme le PTH valine, puis finit à l'année. Le PTH, finalement. PTH, on a fait la réaction des deux. Donc, on a interminal. Interminal, finalement, la réaction récurrente ou bien la dégradation des deux. Donc, نمشيو لإكس أبيتيت ديالنا. قالك الإكس أبيتيت كيفورم بي تي اش فالين، أغاش لنا الفالين، دونك الفالين هو الأول عاد الفيني ألان. درت عليها دونك الفالين نبوزيسيوني هو الأول عاد الفيني ألان. دونك في هذاك الإكس أبيتيت ديالنا غادي نبوزيسيونيو في انترمينال ديال بالنسبة لهذا الإكس أبيتيت نحطو هنا الفالين عاد الفيني ألان. بقاو لنا هاد ثلاثة خاوين خصنا نقلبو باش كل زازيد أمين. غادي نجيو هنا قالك ليدغوليز كيموتريبسيك دون دو بيبتيد. ليدغوليز كيموتريبسيك ديال اش؟ ديال هاد qui se met à l'action des réactifs de Sanger ne donne rien. Je me dis là, réactif de Sanger ne donne rien, donc il y a un. Donc, pour les chémotripsiques, de petites, les hydrolysés chémotripsiques après les acides aminés aromatiques اللي هما الفينالين تيروزين تريبتوفان. رجعنا للتمرين ما عطيناش تريبتوفان تيروزين، عطينا غير الفينالين. دونك غيكوبي لنا ابخي الفينالين. هنا اللي حنا اللي غينا لنا فالين فينالين، دونك غيكوبي لنا qui se met à l'action des réactifs de Sanger. Le réactif de Sanger هو TNFP ne donne rien. Donc هنا ملي ne donne rien مشينا نبوزيسيوني البرولين في الانترمينال. دونك هاو كوبي لنا هنا لنا هاد الاكس هنا هادي بقات لنا خاوية. دونك ne donne rien. دونك هنا في الانترمينال ديال هادي نحط البرولين هاهي حطيناها حنا هنا هنا. دابا هاد جوج باش نعرفوها نكملو التمرين. التمرين قالك l'action de la protéase staphylocoque libère un des peptides comprenant alanine. Je staphylocoque
كوب ابخي لي زاسيد اميني اسيد اللي هما اسيد اسبارتيك و اسيد جلوتاميك، هي كتكوبي من بعدهم. دونك هي تكوبي من بعد واحد في هادو، واش غيعطينا؟ غتكوبي من بعد واحد في هادو غير بغينا ان دي بيبتيد كومبونون الانين. دونك بقاو لنا جوج ديال لي بوزيسيون. دونك خاص لاسيد جلوتاميك يتحط هنا باش هي تجي تكوبي هنا عندي بيبتيد اللي فيه جوج ديال لي زاسيد اميني. هاد الجليسين ديجا حنا عارفينه من الاول، حنا عارفين هو الجليسين بوزيسيون نحطو فيه الالانين، عندي بيبتيد كي كونتينون الالانين. ملي حطينا الجليسين هنا كيمونطريبسين وعطينا ان بيبتيد واحد اللي هو ان بيبتيد اللي فيه الجليسين، وهذا مغيبقاش، وهذا الاخر غيبقى عندنا هنا هو سيتان جوج ثلاثة أربعة ان تري ثلاثة هما قالوا لنا عندي بيبتيد. دونك لا جليسين خصنا نبوزيسيونيو هنا باش تجي لا كيموتريبسين ديالنا كوبيو هنا، ويبقاو لنا دي بيبتيد اللي فيه جوج ديال لي زاسيد اميني. هذا الجليسين الاسيد اميني الاخراني معروف في سي تيرمينال، وهذا الثاني هو اللي قال لنا كونتينون ان دي بيبتيد كومبرونون الانين. غادي تحط الانين في هاد البلاصه. دونك الي دو سي دوني دون لا سيكونس دو سو فراغمون، هادي هي لا كيسيون حنا مقريناها حتى الاخر الكلاخ. المهم بهذا نكون جاوبنا على لا سيكونس ديالنا، حددنا اللي هي هذا هادشي سير لاينر. دونك لا سيكونس ديالنا ديال هاد المونوبيبتيد اللي هي هادي فيها بخولين في الاول الانين، ارجينين، فانين في الانين، بخولين، اسيد جليتاميك، الانين، جليسين. جيسبر يكون واش عندكم شي كيسيون؟ دابا نأكتيفي لكم المايك. نقدروا تكون واش كاين شي كيسيون شي حاجه، ولا كي جاكم ليكسبليكاسيون واش فهمتوا ما فهمتوش شي حاجه؟ ليكسبليكاسيون واش كاين شي كيسيون؟ Ça marche et ça roule. Exercice مفهوم. مزيان. واش عندكم شي كيسيون قبل ما نسدو هذا؟ قولوا لي عفاكم الفيدباك ديالكم كيفاش جاتكم هاد لا سيونس وهاد لي كوبيور. هانية أخي أشرف، هانية. سيونس مزيانة وكانوا بزاف ديال جيسبر تكونوا هادوك لي زانفورماسيون نوطيتيوهم. نعاودو ان لايف، خاص ضروري نعاودو نشوفو اللايف. نخليه لكم العشية. غنديرو ان لايف عافاكم، غنخدمو شي اكزرسيس بحال هذا كونو باش نضبطو هاد السيكونس، حيت هما لا سيكونس هي اللي كتحط عليها التمارين، كتحط عليها النقط بزاف في ليكزام. عافاكم نشرح ان شاء الله العشية بعد 9. هانية. Bon courage à tous et à toutes. الله يسلمك.